الطلاب الذين ما شاء الله الذين يشتاقون وتحفو قلوبهم إلى التكلم باللغة العربية، فعليهم أن يتفكر عن أي موضوع، مثلا الدعوة الإسلامية، وكذلك القرآن الكريم، لماذا أنزل هذا القرآن، لماذا أنزل هذا الكتاب، وكذلك النبي الخاتم النبي صلى الله عليه وسلم. ثم إنه يتلو القرآن الكريم ويستنبط ويستخرج كثيرا من الآيات القرآنية التي تتعلق بهذا الموضوع، وكذلك الأحاديث النبوية التي تتعلق بهذا الموضوع. نعم، يأخذ من هنا ويأخذ من هنا، ثم يجمعها، ثم يرتبها، ثم يقدم أمام الطلاب أو أمام عامة الناس يوم الخميس أو يوم الجمعة. هذه مرحلة رابعة. نعم، فإن شاء الله نحن قادرين على أن نتكلم باللغة العربية. شكرا، جزاكم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا، مرحبا بكم في قناة جديدة مسماة برهبري خطابة. إخوتي وأحبائي، اليوم أريد أن أتحدث معكم بلغة عربية ملبيا على دعوة بعض الإخوان الذين يريدون أن يتخصصوا في هذه اللغة العربية، وملبيا على بعض الطلاب الذين يتعلمون في دولة باكستان الذين يريدون أن تكون لهم جولة وصولة في اللغة العربية. فامتثالا لأمرهم اليوم حضرت سعادة حضوركم بهذه اللغة العربية الحبيبة إلى النبي صلى الله عليه وسلم، التي نطق بها النبي صلى الله عليه وسلم. إخوتي وأحبائي، إن هناك بعض الطلاب الذين يدرسون في المدارس الدينية. المدرسة الدينية لا شك إنها تكون بيئة عربية، رغم ذلك لا يقدر طلاب تلك المدارس أن يتكلموا بهذه اللغة العربية مرتجلين. فهناك أسف. فما هو السبيل وما هو الطريق الذي نختاره، وما هي الوسيلة التي يحتاج إلى اختيارها كل طالب من طلاب المدارس الدينية؟ فإنني أخاطب الطلاب الذين يدرسون في الصفوف العربية والذين يريدون أن يرتجلوا اللغة العربية خطبة وتحدثا وتكلما ومحاورة مع أي شخص في هذه اللغة أو تعبيرا عن أنفسهم. فإنني أخاطبهم وإنني أنصح لهم أن يخصصوا لأنفسهم بعض الطلاب، وأن يخصصوا لأنفسهم بعض الإخوان، وأن يخصصوا لأنفسهم بعض الرفقاء، وأن يخصصوا لأنفسهم بعض الأحبة الذين أيضا يريدون أن يتكلموا بهذه اللغة العربية. فهذا سبيل
السبيل الأول وهذه وسيلة أولى لتحقيق هذه الأهداف، لتحقيق هذه الأغراض، ولتحقيق هذه الآمال التي يأملها طلاب المدارس الدينية. يعني أولا أن نخصص لأنفسنا طلابا أو أصحابا يتكلمون معنا بهذه اللغة العربية كل وقت. إنني أذكر أمامكم قصتي مع هذه اللغة العربية حينما كنت في ندوة العلماء، فوجدت هناك طالبا من أرض بنجال، فإنه أخذ العقد على ألا نتكلم إلا باللغة العربية. فبدأنا هذا السفر بهذه اللغة العربية، وما تكلمت معه وقضيت خمسة أعوام في رحاب ندوة العلماء وما تحدثت معه إلا باللغة العربية، حتى ذاكرت معه وحتى سافرت معه وحتى خرجت في سبيل الله معه، وما تكلمت معه إلا بهذه اللغة العربية. من أجل ذلك إنني تشجعت على هذا النطق بهذه اللغة. فهذه تجربة اخترتها في ندوة العلماء. فإخوتي وأحبائي، ولا سيما الطلاب من المدارس الدينية والطلاب الذين يدرسون في الصفوف العربية، إنني أخاطبكم ولا أخاطب غيركم ولا أخاطب أولئك الطلاب، بل اليوم في الأيام الأخيرة نحن نجد كثير من الطلاب الذين يدرسون في المدارس العصرية إنهم ما شاء الله قد بدأوا السفر في هذه اللغة العربية. نعم، إنهم قد بدأوا التكلم باللغة العربية. اليوم قد أرسل إلي صاحب وأخي الكريم الشيخ عبيد الله من أرض بهوبال، إنه قد أرسل إلي فيديو. نعم، فكان ذلك الفيديو مشتمل على عدة طلاب، الأطفال الصبيان الذين يدرسون في المدارس العصرية، ولكنهم ما شاء الله إنهم يتكلمون باللغة العربية. فهذا للأسف طلاب المدارس العصرية إنهم قد بدأوا التكلم باللغة العربية، وأما طلاب المدارس الدينية الذين يعيشون في بيئة عربية كل وقت صباحا ومساء، نعم، ورغم ذلك إنهم لا يستطيعون أن يعبروا عن أنفسهم في هذه اللغة العربية. نعم، إنني أقول مرة ثانية، طلاب المدارس العصرية إنهم قد بدأوا التكلم باللغة العربية، حتى أرسل إلي أخي العزيز عبيد الله الندوي الذي الآن يقوم بالدراسة في أرض بهوبال. هناك مدرسة عصرية وهي صغيرة، وإنه هناك يعد جيلا نعم، وإنه يمارس معهم هذه اللغة العربية، حتى إنه أرسل فيديو. نعم، فكان هذا الفيديو مشتمل على بعض الصبيان وعلى بعض الطالبات التي تتكلمن باللغة العربية. فهذا عبرة لنا وللطلاب المدارس الدينية. نعم، طلاب المدارس العصرية إنهم قد بدأوا التكلم باللغة العربية، وأما نحن فلا نستطيع. لماذا؟ لأننا قد تركنا الممارسة، لأننا قد تركنا التمرن، لأننا قد تركنا التعويد أنفسنا على أن نتكلم باللغة العربية. وهناك بعض الطلاب أيضا في المدارس الدينية إنهم لا يريدون، نعم لا يريدون، إنهم يتكلمون باللغة الإنجليزية، نعم، ولكنهم لا يريدون أن يتمايلوا ولا يريدوا أن ينعطفوا إلى هذه اللغة العربية، فإنهم يحولون بينكم وبين هذه اللغة العربية. نعم، إنني أذكر هناك قصة حينما كنت في ندوة العلماء في الرواق معهد القرآن، فكنت عارفا في غرفة. نعم، فإنني علقت هناك تعليقة، وكانت تعليقة تشير إلى أن لا يتكلم في اللغة
ألا يتكلم أي طالب الذي يسكن في الغرفة لا يتكلم إلا باللغة العربية. نعم. فهناك بعض الإخوان إنهم قد قاموا ونهضوا وشقوا نعم هذا الجدول وهذه التعليقة. نعم. بعدما إنهم قد تمكنوا من هذه المنصب، يعني من هذا المنصب، منصب العرافة، فإنهم قد شقوا هذه التعليقة، هذه الورقة التي كانت تشتمل على هذه الجمل التي تشير إلى أن نتكلم أي طالب يسكن في الغرفة إلا باللغة العربية. فإخوتي، هذا أحوال الطلاب المدارس الدينية. نعم. من أجل ذلك إنهم لا يزالون ينخفضون، لا يزالون يتدهورون إلى الانخفاض، إلى الانخفاض في هذا المجال. نعم. فهناك سبب وحيد، وهو إننا قد تركنا العلاقة بهذه اللغة العربية. فإننا اليوم أخاطب بعض أولئك الطلاب الذين الآن في فروع ندوة العلماء. نعم. فعليكم أن تبدأوا منذ هذا اليوم، بل هذا الوقت، أن تخصصوا لأنفسكم بعض الإخوان الذين تتكلمون معهم باللغة العربية. وكذلك عليكم أن تدخروا تعبيرات جديدة وألفاظ نيرة، وتختاروا من الكتب الأدبية. نعم. هناك الكتب المصنفة لحبيبنا وحبيبكم الشيخ أبي الحسن علي الحسني الندبي، وكذلك الشيخ محمد رابع الحسني الندبي. إننا قد لا نزال نقرأ هذه الكتب الأدبية، رغم ذلك لا ندخر الألفاظ ولا نجد أي لفظ نحتاج إلى التكلم والاستعمالها حينما نريد أن نتكلم أو نعبر عن أنفسنا، فلا نجد هناك أي لفظ ولا نجد هناك أي تعبيرات. لماذا؟ إننا لا ندخر ولا نستسرق ولا نكتب من تلك الكتب في مذكراتنا أو في كراستنا. فهناك الأول أن نخصص لأنفسنا الإخوان والأصحاب والرفقاء والزملاء، نعم، الذين نتكلم معهم إن شاء الله كل وقت باللغة العربية، الأول. والثاني، علينا أن ندخر كثيرا من الألفاظ من هذا الكتاب، من هذا الكتاب، من هذا الكتاب، من هذا الكتاب. هناك كثير من الكتب الأدبية، كثير من الكتب العربية، نحن لا نزال نقرأ ونتدارس وندرسها. نعم. فعلينا أن ندخر تلك الألفاظ ونستعملها في جملنا، في ممارستنا أو في محاورتنا أو في التكلم مع الإخوان. وكذلك أيها الإخوان، المرحلة الثالثة أن نساهم في الحفلات التي تعقد تحت النادي العربي. نعم. وإنني أنصح أولئك الطلاب الذين الآن في الصفوف العالية، مثلا في الصفوف في السنة العالية من الثانوية، في السنة العالية في السنة الثانية من العالية، في السنة الأولى من العالية، عليهم أن يكتبوا خطبا عربية يوم السبت إلى يوم الأحد. نعم. من القرآن الكريم ومن الأحاديث النبوية. نعم. ثم إنهم يعدوا تلك الخطبة، وبعد ذلك عليهم أن يخطبوا أمام الطلاب يوم الخميس. نعم. وكذلك أن يخطبوا خطبة الجمعة، نعم، أمام الناس. فهذه مرحلة رابحة. نعم. هي مرحلة طيبة. نعم. هذه طريقة طيبة لأولئك